صباح الخير البنات، كي صبحتوا؟ نتمنى ان شاء الله تكونوا كاع بخير وعلى خير ويربح عليكم ان شاء الله يا ربي. هذا النهار بديت معاكم نهاري كالعادة، وسمحوا لي على الصوت، الجوارين راهم مقرقجيني كاع النهار وهما يتقبوا ولا ما على باليش، l'essentiel la chignole. اسمحوا لي على الحس اللي غادي تسمعوه، mais bon عييت نقارع يحبسوا يحبسوا وما بغاوش يحبسوا. بسم الله على بركة الله. بديت نهاري كيما العادة كل يوم، نقيت الحالة، درت على كلش. دروك نوريكم بديت بالمحلبي هو الاول. هذا نهار تاع الجمعة البنات، هذاك الروز مطحون، راني باغي ندير محلبي. بديت اول حاجة درت المحلبي تاعي مع الحليب والسكر، مع الحليب والسكر، خلطت حتى يتقل المحلبي تاعي. c'est bon، بعد ما طفيت عليه زدت فوقه شوية تاع مازهر، مغرف تاع مازهر. اللي ما يبغيش قد ما يديرش، طبيعة الحال كل واحد وكيفاش يبغي. والطعام تاعي c'est bon، هنا كنت شمخته ودرته وحليته ودرته يفور التفويره الاولى. voilà، هنايا ça y est بعد ما فار حطيته في القصعه تاعي. و l'astuce هذه شفتها بغيت نشاركها معكم البنات، وتحل vraiment علامة بال fouet، ما تقدي ما توشيش كاع، زعما تنجمي تعاوديه غير بال fouet و ça y est، خير من المغرف ما تحلش غاية. عندكم كيفاش حلته لي بالخف في 5 دقائق يتحل كاع، تما بقات غير شوية هكا بيدي قاعد ترش في الماء وكاع، من بعد درت بيدي. voilà، astuce عجبتني. حنا نعتبروا مبتدئات في الطعام، ما راناش كيما مواتنا bien sûr. هنايا ça y est حطيت اللحم تاعي بالخضره والمرقه، الله الله جات حمراء. voilà، هذا هو فطورنا، كان طعام كما كل العائلات الجزائرية على بالي. و voilà المحلبي تاعي درت فوقها القرفه وشوية تاع مكسرات. هادو مكسرات تاع الناي راني دايرة بهم حاله، puisque انا ما ناكلهمش، تما راني نقيهم ونخدم بهم في الصوالح اللي نسحقهم. هنايا نقيت هذيك البطاطا حلوة باش درتها طيب. وهنا جبت شوية تاع كفته تاع الدجاج، نقيت اللوبيا تاعي خضراء ماشطو كيما نقولوا ودرتها تفور. وهذاك الدجاج تاعي درت غير شوية منه، ما درتهش كاع، درته يتقلى bien في الكوكوطه. درت les épices تاعي، توم مطحون، الفلفل الكحل، شوية سكنجبير، شوية كركم، ودرت هذاك les épices تاع الدجاج. voilà، ودرت شوية تاع jambon تاع الدجاج، خليتهم تقلى مليح مع هاد les épices. درت ورقة تاع رند، درت غير نص parce que رند راه عندي طويل بزاف، درت هذيك النص الورقة تاع الرند. هنا بعد ما فارت اللوبيا تاعي درتها فوق الدجاج و les épices تاعي كاع. voilà، كيما كنتم تشوفوا درت غير شوية هادي وبقى منها. voilà، درت يا ربي واحد هذا فنجان تاع ما، parce que غادي نبلع عليها تزيد الطيب، لاخاطر طيبتها غير نص طيب. هنايا قشرت الطامصون وبديت نقطع فيها هكا دواوير باش درتها بالقرفه تاع بكري. شكون يبغي البنات؟ انا نموت عليها. وهنايا تاني غسلت السلطة تاعي درتها في الماء، قليت، بديت نقلي في les frites تاعي باش نحط حشايه. c'est bon، هنا حطيت الحشا، اللوبيا تاعي طابت طرية ما شاء الله. السلطة درت سلطة تاع حشيش طوماطيس وبصله. هذا الخبز رسله تاع زوجي، انا ما رانيش نعجن اليامات، فرينه راها كملت لي ومازال كاع ما شريتش. voilà، هذا نهار غدوه البنات، بديت نهاري بالتطباق تاع القش بعد ما كنت ça y est نقيت الحالة وكاع ما وريت لكمش. هنا المسمن درته، كنت عجنته وراني خليته في البورصة يطرى، كنت باغي نشارك معاكم بصح ساره قرقشتكم راها مريضه راها مريضه راها مريضه، mais bon راها عاود مريضه، les angines راهم دايرين فيها حاله مسكينه، تما ما خلتنيش نصور كاع. هنايا كنت قشرت شوية تاع مكسرات ثاني، راني باغا ندير بسكوي وجدته. c'est bon، درت البسكوي العادي اللي موالف نديره معاكم، كاس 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 كلشي كاس كاس، درت فيه المكسرات الداخل. voilà، ودخلته يطيب. كيما قلت لكم ما شاركتش معكم شغل كاع les recettes من الاولى وكاع، ساره ما خلتني نصور حتى شي حاجة، قالت لك قعدي غير مجمعة ودارتني في حجرك و ça y est. هنا البسكويت تاعي كان طاب، شوفوا كيفاش جا طالع ما شاء الله. هنا قلبته خليته يبرد تماما، ومن بعد درت له الشوكولا à tartiner تاني، ما صورتش معاكم اسمحوا لي، راني زابيت لكم بزاف صوالح هاد الخطرة. voilà، هنايا بديت درت لساره شوية تاع la soupe تاع البطاطا والفرماج وكلتها لها، ما راهاش تبغي تاكل لي كاع، راها مضراره مسكينه، les angines راكم عارفين اي حاجة تاكلوها تبغي تردي حاشاكم. وكليت معاها انا تاني غير شوية تاع la soupe، ما كليتش بزاف، انا كي تمرض الماكلة ونكرهها ساره. هنايا c'est bon، بعد ما درت العجينة تاعي في البورصة طلقت وحدها، جبدتها عجنتها بيديا غير واحد الدقائق، c'est bon كانت واجدة. عاد السميد ماشي شباب. بزاف اللي درته، شغل جاي شوية غليظ شوية درت بيه puisque هذاك اللي كان عندي، خليتهم يريحوا شوية. ورحت نوجد تمتم حشايه، ربيت حبه تاع بصله صغيرة moyenne، bon ماشي صغيرة. السلق تاعي نقيته قطعته وشللته مليح مليح مليح، خليته يقطر البنات كما راكم تشوفوا. انا ندير غير الوراقي، ما نبغيش ندير العيدان، ما نبغيهمش، اللي يبغيهم يديرهم بطبيعة الحال. هنايا بعد ما البصله تاعي خليتها تقلات مليح مليح كما راكم تشوفوا، دابت كاع déjà كنت مرابيتها زعما. زدت بديت نزيد في السلق بشوية بشوية، راكم تشوفوا زدت غير نص تاع la quantité هي الاولى، وخليت النص الزاوج. بعد ما دابت لي يدبل، لكم عارفين السلق بالخف يدبال، صاي هنا كان دبال، زدت la quantité الزاوجه تاعي ورابيت زوج حبات تاع الثوم فوقه. انا نموت على السلق déjà هو يبغي الثوم. درت شوية تاع السلق، من بعد جبت شوية تاع الدجاج تاعي تاني درتها معاه، خليت حتى طاب الدجاج مليح مليح. عادة درت les épices، ما بغيتش ندير من الاولى. درت الثوم، درت الفلفل الكحل، درت شوية تاع كركم، درت شوية تاع سكنجبير، الكمون، السلق يبغي الكمون، وملحت ودرت les épices تاع الدجاج تاني. voilà ها هو التالي درته معاكم les épices تاع الدجاج. خلطت وخليت هذاك السلق تاعي ينشف كاع من الماء تاعه. هنايا قطعت زوج تاع بطاطات حلوة، راني باغي نديرها طاجين البنات. نقيتها هي الاولى، درت شوية تاع بصله، نص حبه بصله صغيرة، morceau تاع دهان وشوية تاع زيت، راني مشاركتها معكم البنات ما نعاودش كاع من الاول. خليتهم تقلاو، ستفت البطاطا تاعي، درت القرفه والنجمه و c'est bon. هنا كاس تاع ما درت فيه زوج مغارف تاع سكر وشوية برك تاع زعفران باش تعطينا la couleur و c'est bon. وزدت شوية تاع مازهر، هذا اختياري، اللي ما تبغيش ما ديرش. c'est bon درت فوقه وبلعت عليه وخليته يطيب. بعد ما طاب درت فوقه شوية تاع الزبيب. هنايا راني نوريكم في المسمن تاعي، طيبته غير نص طياب شغل ما حمرتهش مليح، هذا l'idée تاع زوجي راني نوري لكم فيها. انا ما كنتش نعرفها الحق، انا المسمن ما كنتش كاع نعرف نديره، غير ما تعلمته راني عاد مبتدئة فيه. تما نحمره نص وغادي نديره في ال congélateur وهو حامي. هذا هو الصباح كي نوض نقلع من ال congélateur نحمره فوق المقله وناكلوه بالصحة والراحة. كاش نهار نعاود نشاركه معكم البنات. هنايا درت باش ندير الكغاتان تاعي تاع السلق، درت زوج حبات بيض، درت شوية تاع حليب والفرماج، غادي نميكسيهم في رحبه حتى يولوا لي une crème. قبضت البطاطا تاعي قليتها درتها من تحت، هذا كنت باغي ندير فيه عزوجي شريته لي عاود جاني قليل. درت في هادو les individuels عطاتهم لي ماما، هادو شابين تاني تاع كل واحد وحقه. درت السلق وزدت الفرماج ومن بعد درت هذيك la crème تاعي من الفوق ودخلتهم طابو. شوفوا طابو ما شاء الله يجي شباب هاد الكغاتان بزاف. هذا اللي كليته خطره اللي فاتت عند ماما وقلت لكم عجبني حتى نعاوده. voilà هنا في صحن التقديم الطاجين تاعي تاع البطاطا حلوة، هذه الكبه والبرغل رسلتهم عزوجي دارتهم تاني جاو شابين بزاف. وهنايا les gratins تاعنا جاو تاني ما شاء الله البنات. الزوج هنا صاي كنت انا نصور هو déjà بدا ياكل. voilà كيما راكم تشوفوا شهية طيبة البنات، وشكرا لكم ربي يخليكم ليا.